درسنا اليوم هو الدرس الأخير الخاص بنوافذ الإكسل الموجودة ضمن برنامج الإكسل، وهذه هي آخر 6 نوافذ التي سوف يتم عرضها. النافذة ذات الرقم 321 إنها تعرض لنا إمكانية إضافة تحكمات جديدة لملف الإكسل. التالية تعرض لنا نافذة لفتح ملف الإكسل، وهنا لحذف ملف الإكسل. أما النافذة التالية هي لحفظ باسم ملف الإكسل، والنافذة قبل الأخيرة هي لإدراج ملف إكسل جديد. أما النافذة الأخيرة هي لإدراج صورة في خلايا الإكسل. نحن اليوم سوف ندرس مع بعض كيف تمت هذه البرمجة، وما هي البرمجة الخاصة في هذا الملف التي من خلالها تم عرض هذه الأسطر. هذا الزر الموجود هنا قام بالذهاب إلى الجي 126 وتحديده، ثم نقول للمتغير خذ ما هو محدد القيمة الموجودة، والحلقة تقول أنني سوف أعمل من I 1 إلى 6، فإذا 6 خطوات للحلقة. تأخذ السطر الأول يقول إنني سوف أعرض الديالوج الخاص بالرقم I. الآي الآن هي 321. عندما ننتقل إلى السطر التالي تصبح رقم 1، وبهذه الحالة عرضنا كل النماذج الخاصة بملف الإكسل. درسنا القادم هو الجدول الذي سوف نعرض له الملفات أو النوافذ الخاصة بهذا الملف الإكسل. نرجو أن نكون قد قدمنا معلومات مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله.